دونك السلام عليكم، مرحبا بطلبة ديال بروميير اني اس ان في موديل الجبر 1. الوغ الشباب نكملوا بالنسبه للبروميير شابيتر اللي فيها لي سيستيم لينيير. دونك غنابليكيو لي سيستيم لينيير باغ لا ميثود دو غوس. دونك قبل ما نبداو بالنسبه لا ميثود دو غوس نحاولوا نبنيو الكور ديالنا. بالنسبه لاش لي سيستيم لينيير راه هما نيت نظامات اللي كنتو شفتو في ايامات الليسي، راه نفسهم، غير هنا غيتزادوكم شي حوايج جداد احنا غنحاولوا نفهموه. وقبل ما ندخلوا في صلب الموضوع ديالنا نحاولوا نفهموا شناهي واحد ليكواسيون لي لينيير. واحد ليكواسيون هي واحد المعادله خطيه. واحد المعادله خطيه كيكون عندها واحد ان فاريابل. دونك هادشي متفقين عليه. الوغ نحاول ندير واحد الغابيل بالنسبه لهاد لي زيكواسيون. دابا مثلا الا عطيتك واحد ليكواسيون اللي كتكتب على شكل جوج اكس موان 3 ايتيغال 0، شناهي هادي؟ هادي هي واحد ليكواسيون لينيير ا ان سول انكوني اللي هو اكس. مفاهمين؟ هاد ليكواسيون عندها واحد الكويفيسيون دون ار كما كتشوفوا، ولكن الا عطيتك واحد هاد الايكواسيون عندها كويفيسيون دون ار. هذه اول حاجه خاصك تعرفها. ولكن الا عطيتك واحد ليكواسيون اخرى اللي مكتوبه على شكل واحد ناقص اي فيها اشنو هما بليس مثلا 3 اكس 2، هذه نسميوها اكس 1 كتساوي جوج موان اي. هذه سيدي ما عندهاش واحد شنو هما لي زانكوني دون ار. هذه عندها واحد لي كويفيسيون اللي هما دون سي. كما كتشوفوا فيما تشوفوا هاد لي نومبر كومبلكس راه ديما كيكون عندهم شنو هو لي كويفيسيون ديالهم كيكونوا دون سي، اللي هما هادو ديما هما لي كويفيسيون هما اللي كيكونوا مضروبين في الفاريابل. دونك باش تزيدوا تفهموني اكثر، كويفيسيون دون سي. دونك دابا بحال عطيتك واحد اللمحه بالنسبه لهاد لي سيستيم لينيير كيفاش غيكونوا مكونين. يعني يقدروا يعطيوهم لك عندهم واحد لي كويفيسيون دون ار عاديين على هذا الشكل هذا سامبل، ولا يكونوا دي كويفيسيون دون سي. دونك هنا خاصك تكون دير اتونسيون من هاد البروميير غابير. يلا ندخلوا في صلب الموضوع ديالنا. بالنسبه لواحد لي سيستيم شنو هو لي لينيير عندهم ان كوني كما قلنا دون ار اي سو لا فورم. كيفاش كيتكتبوا؟ دونك كيتكتبوا على هذا الشكل هذا. دونك كيكون سيستيم ديما على هذا الشكل، وكيكون ا اكس 1 مثلا بليس ا 2 اكس 2 جيسكا ا ان اكس ان، وهاد اكس ان اتيغال مثلا بي. وهذا هي شنو هو البروميير ايكواسيون. دونك مثلا يقدر يعطيك 4 ديال لي زيكواسيون هما اللي كيكونوا النظمه ديالنا. دونك هنايا ا1 عاوتاني اكس 1 بليس ا2 اكس 2 جيسكا ا1 2 زين اكس 2 زين اتيغال تا هو بي. هادي ليكواسيون الثانيه. وكتبقى على هاد النحو هذا شحال ما بغى يعطيك ديالاش ديال لي زيكواسيون. فاهمين؟ A1 عاوتاني x1 بليس A2 x2 بليس جيسكا A3 زين x لا بويسونس 3 زين اتيغال مثلا سي. ايكواسيون نيميرو مثلا ان. فاهمين؟ دونك ديما كيتكتبوا سو هاد لا فورم هادي. وكيف ما كتعرف باللي راه لي زانكوني يكونوا سون هما هاد x1 و x2 هو. دونك غنكتب x1 جيسكا xn. وبالنسبه شنو هو لي نومبر راه هما b1 و b2. دونك هنا 1 2 جيسكا b عاوتاني هنا جيسكا n. دونك لي نومبر راه هما b1 نكتب جيسكا bn. دونك فاهمين حتى لهنايا؟ دابا غندخلوا في المعقول اللي هو شنو هو لا ميثود دو غوس، شنو هو لو بيت ديالها. بالنسبه لو بيت ديال هاد لا ميثود دو غوس هي تخرج لينا هاد لي فاريابل ديالنا شنو هما. دونك مفاهمين؟ دونك ملي غنبغيو نخرجوا هاد لي فاريابل ديالنا غنطيحوا في 3 ديال لي كا. دونك مفاهمين؟ يا اما غيخرجوا لينا
هاد لي سوليسيون، يا اما ما غيخرجوش لينا هاد لي سوليسيون، يا اما غيخرجوا لينا بزاف ديال لي سوليسيون، ان انفينيتي دي سوليسيون. دونك غنطيحوا في 3 كا بالنسبه ملي غنابليكيو هاد لا ميثود دو غوس. دونك هادشي خاصك تكون عارف. دونك هنايا غيكون اوكين سوليسيون، يا اما غنكون عندنا ان سوليسيون انيك، يا اما كما قلت لكم يا انفينيتي سوليسيون، يا اما نقول مثلا بليزيور سوليسيون. دونك حتى لهنايا عطيتكم اهم الحوايج اللي خاصكم تكونوا عارفينهم. دونك دابا غنبدا نيشان بلي زيكزارسيس دابليكاسيون، ومن تما غنبداو كل كا ندويو على الراس. فاهمين؟ يلا كملوا معايا الفيديو حتى الاخر باش تفهموا كلشي. وانا في هذا الفيديو ماشي همي نوريك هادشي، الهم ديالي هو نعطيك دي زاسيس اللي غتحاول منهم تاكد من الاجوبه ديالك، دونك باش ما تغلطش نهار الامتحان. يلا ندوزو نحاولوا نخدموا دي زيكزارسيس دابليكاسيون. بالنسبه لي زابليكاسيون اللي غنخدموا بالنسبه للميثود دو غوس، غنختار لكم اول سيستيم اللي هو على هذا الشكل هذا، بروميير سيستيم اللي غنخدمو، وغنحاول نعطيكم واحد لاسيس كيفاش تعرفوا النتيجه ديال هذا السيستيم كي غتخرج لكم باغ كالكي. دونك نحاول نعطيكم لا ميثود اللي غنخدم بها. بالنسبه لا ميثود اللي غنخدم بها حاول تركز معايا هنا مزيان. دونك اول حاجه كنحاول نشوف هاد لي كويفيسيون ديال هاد السيستيم ديالي. دونك بالنسبه ليكواسيون الثانيه كنحاولوا نقصوها من ليكواسيون نيميرو 1. هذه هي اول كونديسيون. وملي كنقص قبل ما كنقص كنشوف هاد لي كويفيسيون واش بحال بحال، الا ما كانوش بحال بحال كنحاول نردهم بحال بحال. مثلا هنا عندنا 5 غنشد او 2 وغنشد او 2 نضربها في 5 عاد غنقص. فاهمين؟ حتى كتقاد لي كويفيسيون عاد كنقص. دونك هذه هي اول كونديسيون، كنقصوا او 2 من او 1. ثاني كونديسيون انني وديما المعاملات خصهم يكونوا بحال بحال. دونك هنا خصك دير اتونسيون، كنشدو هاد او 3 وكنقصوها عاوتاني من او 1. و التخوازيام كونديسيون هي كنشدو هاد ليكواسيون نيميرو 3 كنقصوها من او 2. فاهمين؟ دونك هادشي اللي قلتو لكم دابا نحاولوا نطبقوه. دونك نخليو ليكواسيون الاولى عادي ما يطرا لها والو، غنسميوها او 1 بريم. دونك هي x1 موان x2. دونك باش نعطيكم واحد اللمحه كيفاش غيولي عندنا هاد السيستيم، دونك غيولي عندنا على شكل تريونغل، يعني غيبقاو عندنا غير هادو. وحنا عارفين الا بقى عندنا هنا ان سول فاريابل غنحاولوا نلقاوه على شكل واحد معادله كيف كنعرفوا نخرجوا الفاريابل ديالنا، ومن بعد نبداو نعوضوا بواحد بواحد ونلقاو لي 3 فاريابل ديالنا. فاهمين؟ دونك دابا يلا نمشيو نطبقوا. بليس 3 اكس 3 يتيكال شنو هو موان 2. وقلنا هنايا في الدوزيام ايكواسيون اللي هي غتسمى او 2 بريم غنشدو قلنا او 2 وغنقصو منها او 1. دونك نديروها يلا او 2 موان او 1. دونك اكس 1 موان اكس 1 غتمشي غطير. دونك اكس 2 موان اكس 2 غتولي موان مع الموان غتولي بليس، دونك كتبقى عندنا اكس 2. دونك اكس 3 موان 3 اكس 3 هي موان 2 اكس 3 كتساوي 0 موان مع الموان غتولي بليس، دونك كتبقى عندنا جوج. دونك نمشيو او 3 بريم اش قلنا غنديرو، غنشدو هاد او 3 نقصوها من او 1. يلا بالنسبه ل او 3 موان او 1 الى شتي المعاملات راه مشابهين، دونك نقصو بشكل عادي. يلا دونك اكس 1 مع اكس 1 غتمشي، دونك اكس 1 موان اكس 1 غتمشي لزيرو. دونك كتبقى عندنا 4 اكس 2 غنقصوها من اكس 2 غتبقى عندنا 5 حيت الموان غتولي بليس 5 اكس 2. ومن بعد موان اكس 3 غنقصوها من ديك 3 اكس 3 غتبقى عندنا موان 4 اكس 3 اش كتساوي 0 مع الموان 0 بليس 2 غتبقى عندنا 2. غتبقى عندنا على هاد الشكل. هنا غدير معايا اتونسيون لاش لهاد
الكونديسيون نيميرو 3 قلنا اش كنديرو، كنشدو هاد او 3 بريم وكنقصوها مناش من او 2 بريم، ولكن خاصك تشوف معايا هاد لي كويفيسيون هادو راه كاع ما مشابهين. دونك غنشدو او 3 بريم وغنقصوها من 5 ديالاش ديال او 2 بريم باش لي كويفيسيون شنو هو يوليو بحال وتمشي لينا هاد الفاريابل نيميرو 2. نتمنى تكون بانت لك. يلا نعاودو نكتبو لي زيكواسيون ديالنا. x1 moins x2 بليس 3x3 إيتيكال موان 2، وغنسميو هاد المرة E1 مثلا سكوند. زيد غتبقى عندنا x2 موان 2x3 إيتيكال شناهو 2، وهادي غتسمى لينا E2 سكوند. فاهمين؟ بالنسبة لاش E3 سكوند اش قلنا نديرو فيها، غنشدو ديك E3 وغنقصوها من 5 E2 نمشيو نطبقوها نيشان. دونك هادي غنقصوها من هادي، دونك سير 5x2 غنقصو منها 5x2 غتمشي، دونك ناقص 4x3 غنقصوها 5، دونك غتولي عندنا بليس 10، دونك غتولي عندنا 10 موان 4، دونك هي 6، دونك غتبقى عندنا 6 x على بويسونس 3. بشكل عادي الشباب كنضربو هنا في 5 وكنقصو. يلا نقص دابا جوج غتنقص منا 10 هي شحال هي موان 8، وغتبقى عندنا على هاد الشكل. دونك دابا سهلت علينا اننا نلقاو هاد الفاريابل نيميرو 3 اللي هو x3 اش غيولي كيساوي، غنقسمو على 6، دونك ناقص 8 على 6 اش تبقى لينا هي ناقص 4 على 3. الا لقيتي الفاريابل الاول غادا تعوض هنايا وغتلقى x2. دونك الا عوضنا غتبقى عندنا موان 2 غنضربوها غتبقى عندنا موان 8 سيغ 3، دونك كتولي بليس وغنديوها لها تولي عندنا 2 موان 8 على سيغ 3، دونك شحال غتبقى من الاخر هي موان 2 سيغ 3. نتا غتمشي ديرها بشويه على، دونك نمشيو نلقاو اكس 1 عاوتاني غنبداو نعوضو وغتبقى لينا هي شحال هي 4 سيغ 3. وبهذا تكون لقيتي لي 3 سوليسيون ديالك اللي هما هادو. دونك اكس 1 كتساوي 4 سيغ 3، اكس 2 كتساوي موان 2 سيغ 3، و اكس 3 كتساوي موان 4 سيغ 3. وهاد السيستيم راه عنده 3 سوليسيون، يعني سيستيم سامبل عنده دي سوليسيون سامبل. دونك غنحاول نوريكم واحد لاسيس اللي غتحاول تولي تخرج كالكيلاتريس، وهذه هي اللي طلبوني عليها بزاف ديال الطلبه. دونك واش ما كيبانش ليكم كيفاش كندير؟ دونك هانت انا نعطيك لا ميثود هنايا، غنحاول نكتب لك لا ميثود هنايا. دونك اول حاجه اش وراك ليا على مود، ها هي غيطلع لك على هذا الشكل هذا، خاصها تكون عندك نفس هذا الشكل هذا الكريه. دونك غتوريك على 5 اللي غتشوف شي لاش ايكواسيون اللي هي 5، وغيطلعوا لك لي زيكواسيون. حنا غنوريكو على جوج هي اللي غتخرج لك السيستيم. دونك غتعطيك على هذا الشكل، من بعد غتبدا تشوف لي كويفيسيون. ها السيستيم ديالنا، دونك كويفيسيون ديال اكس 1 هو 1 وغدير ايتيكال غدوز لك الاخرى. كويفيسيون ديال اكس 2 هو موان زان وغدير تساوي غدوز لك الاخرى. ديال اكس 3 هو 3 وغدوز لك الاخرى، وفي الاخر غتكتب موان 2 وغدوز غتهبط لك نيشان. دونك هذا 1 وغدير تساوي 0 تساوي 1 تساوي 0 تساوي، غتهبط لك الثالثه ليكواسيون نيميرو 3. غتعوض عاوتاني بشكل عادي 1 تساوي 4 تساوي ناقص 1 تساوي 0 تساوي. من بعد ما عمرتي كلشي غدير تساوي، غتعطيك الحل الاول. دونك اكس 1 عطاتنا هي شناهي هي 4 على 3 كتبان لكم. عاود وراك تساوي غتعطيك ايكغيك اللي هي اكس 2 ديالنا موان 2 سيغ 3. عاود وراك تساوي غتخرج لك اكس 3 كتساوي موان 4 سيغ 3. دونك شوف ليا تاكد ليا هادشي اللي خرجنا واش هو هادشي اللي خرج لينا. دونك هو الى شتي معايا مزيان. دونك دابا ما بقى عندك حتى عذر انها ما تفهماتش لك الطريقه. يلا ندوزو لنوع اخر ديال لي سيستيم. بالنسبه للدوزيام اكزرسيس اختارينا هاد السيستيم على هاد الشكل. غنحاول كل مره نختار سيستيم في شكل، يعني لي 3 الانواع ديال لي سيستيم. دونك بالنسبه للاول لقينا فيه دي سوليسيون سامبل باش نحاولوا نخدموا الشابيتر الاولى كامله في هذا الفيديو. بالنسبه لهاد الثاني غنحاول نشوفوا اش غيعطينا. يلا
نخدموه بطريقه نفسها. بالنسبه اش كنديرو اكس 1 دونك ليكواسيون الاولى كتبقى ثابته بليس 3 اكس 3 ايتيكال موان 2 هادي هي ليكواسيون 1 غتولي بريم. دونك الثانيه كنديرو او 2 موان 2 او 1 حيت لي كوفيسيون كاع ما مشابهين. دونك كتبقى عندنا 3 موان 2 هي شحال؟ غتبقى 3 ناقص مع الناقص هي زائد 2 هي 5. دونك هي 5 اكس 2. بنفس الطريقه عاوتاني 2 ناقص 6 هي ناقص 4 اكس 3 كتساوي لنا 1 ناقص مع ناقص تولي بليس 4 هي 5. نمشيو عاوتاني بالنسبه ليكواسيون هادي هي او 2 بريم. بالنسبه ل او 3 بريم اش قلنا كنديرو؟ كنشدو او 3 كنقصو من او 1 عندهم نفس لي كوفيسيون. دونك نيشان غنديرها دونك اكس 1 موان اكس 1 تمشي دونك 4 اكس 2 بليس دونك كتبقى 5 اكس 2 ناقص اكس 3 موان 3 هي موان 4 اكس 3. بالنسبه للاخرى هي شناهي؟ هي 2 موان مع موان تبقى 4. دونك في اخر ونعاودو نكتبو ليكواسيون الاولى اللي ما قسناهاش هادي هي او 1 سكوند. بالنسبه للثانيه حتى هي ما نقيسوهاش موان 4 اكس 3 اش كتساوي 5 هادي هي او 2 سكوند. وفي ليكواسيون 3 سكوند اش كنديرو؟ كنشدو هاد او 3 بريم كنقصو منها او 2 بريم. دونك الا نقصنا هنا نيشان غتمشي هادي دونك 5 اكس 2 موان 5 اكس 2 غتمشي لزيرو. دونك كتبقى عندنا موان 4 اكس 3 زائد 4 اكس 3 دونك حتى هي غتمشي لزيرو تبقى عندنا زيرو كتساوي شحال؟ 4 ناقص 5 هي موان زا. دونك اش كيبان لكم هنايا؟ ما بقاش الفاريابل. يعني شنو هو؟ يعني نادمي اوكين سوليسيون. دونك اش غتقول لهم؟ غتقول لهم بلي نادمي لو سيستيم اس نادمي مثلا aucune solution là n'admet pas de solution. فاهمين على هاد الشكل هذا؟ يعني هاد اس 2 هذا السيستم الثاني حيتاش خالف الزيرو. فاهمين؟ وبهاد الطريقه غنكونو خدمنا جوج الانواع ديال لي سيستيم. بقى لينا الثالث اللي هو كيكون انفينيتي دو سوليسيون. ندوزو ليه تا الوغ ندوزو بالنسبه لاش التروازيام اكزرسيس. دونك كيتعطانا واحد السيستيم على هاد الشكل وكيقول لك ريزودغ لو سيستيم بار لا ميثود دو غوس على هاد الشكل هذا. دونك نبداو بالطريقه ديالنا عادي، ولكن هنا بغيتك تركز معايا حيت غتكون واحد الحاجه جديده. يلا دونك شنو كنشدو؟ اول حاجه ليكواسيون نيميرو 1 ما كيطرا ليها والو. من بعد كنشدو كنشوفو لي كويفيسيون واش هما هادوك. كيبان لك كاع ما هما هادوك. دونك شنو هو او 2 بريم؟ اش كنديرو؟ غنشدو او 2 جوج او 2 حيت باش نقادو لي كويفيسيون غنقصو منها او 1. فاهمين؟ يلا الا نقصتي هنايا تولي عندنا جوج اكس ناقص جوج اكس تمشي دونك كتولي عندنا هنا موان 2 اكس موان اكس موان ايكغيك هي موان 3 زيكغيك. عاوتاني هنايا ندوزو لي زد دونك نضربو في جوج تولي هي موان 4 زد بليس زد دونك هي موان 3 زد. اش كتساوي؟ نضربو هاد موان 3 في جوج تولي هي موان 6 وغنقصوهم من الاخرى دونك كتبقى عندنا نفسها موان 6. دونك وعلى هاد الشكل هذا شكون خرجت لينا الدوزيام ايكواسيون. دونك بالنسبه ل او 3 بريم اش غنشدو هاد او 3 دونك غنشدو 3 غنشدو 2 او 3 باش نقادو لي كويفيسيون ونقصوها من او 1. يلا ديرها نيشان. دونك 2 مع 2 اكس موان 2 اكس تمشي لزيرو دونك 2 زيكغيك غنقصوها غتولي هي 4 ايكغيك وغنقصوها من ايكغيك تبقى عندنا 3 ايكغيك زيد. بالنسبه لهادي دونك زد عاوتاني نضربو هنا في جوج غتبقى 2 زد وغنزيدو على ديك زد دونك غتبقى عندنا زائد 3 زد دونك غنضربو عاوتاني في جوج تولي هي 6 موان 0 هي نفسها 6. عاوتاني غنرجعو نكتبو
ليكواسيون نيميرو 1 اللي ما غيطرى عليها والو. شوف معايا هنايا الحاجه الجديده اللي قلت لك حدا منها. دونك هنايا عاوتاني او 2 سكوند ما يطرى عليها والو، ولكن او 3 سكوند اش غنديرو؟ غنجمعو نيشان. علاش غنجمعو؟ باش يتسامبليفيو هاد لي دو هاد الفاريابل ايكغيك. دونك غنجمعو نيشان او 2 بليس او 3 بطبيعة الحال بريم. دونك هنا نكتبو ليكواسيون الثانية ما يطرى لها والو كتساوي موان 6 ونجمعو. دونك الى شتي معايا الى جمعنا هنا غتبقى زيرو وهنا غتبقى زيرو، وهنا عاوتاني جمعنا غتبقى زيرو كتساوي زيرو. في هاد الحالة اللي كتخرج لك زيرو كتساوي زيرو، هنا الطلبة فين ما كيعرفوش يكملوا. هنايا ساهلة، اش كتحاول دير؟ كتحاول تختار شي فاريابل كيولي شناهو؟ كيولي بحال شي عدد عندك. يعني غنختارو مثلا زد وغنقولوها ليهم ابارتيان ار، يعني ولا زد بحال العدد بحال شي نومبر عندنا، فاهمين؟ ونخدمو عادي، يعني غنحاولو نخرجو السوليسيون ديال ايكغيك هو المجهول ديالنا. دونك نحاولو نختارو هداك ايكغيك نجبدوه، اختارينا زد ابارتيان ار دونك نجبدو ديك ايكغيك. دونك بشكل عادي غنديو هاد زد لهي، دونك غتبقى موان 3 ايكغيك اش كتساوي موان 6 بليس 3 زد. و ليكواسيون الاولى حتى هي غنديو فيها زد الجهه الاخرى، جوج اكس بليس ايكغيك اش كتساوي زد على هاد الشكل هذا. و زد راه قلنا ليهم راه ديما ابارتيان ا ار. شوف معايا هنايا هاد الحاجه غتكون جديده عليك. دونك الا بغينا حنايا هنايا ايكغيك اش غنديرو؟ غنقسمو على هاد موان 3. دونك اش تبقى عندنا ايكغيك كتساوي؟ غتبقى هي موان 6 بليس 3 زد سيغ شناهو؟ سيغ ديك موان 3، فاهمين؟ وهنايا هاد ايكغيك نعوضوها ونجبدو ديك اكس ديالنا. ولا قبل نحاولوا نسامبليفيو هنا شويه اش تبقى عندنا؟ دونك الا فرقنا المقام هنا تبقى عندنا موان 6 سيغ موان 3 اللي هي شحال؟ الموان غتمشي مع الموان غتبقى عندنا 2، و 3 غتمشي مع 3 اش غتبقى عندنا؟ تبقى عندنا موان شناهو؟ موان زد، فاهمين؟ دونك هاهي سهالت كاع. ومن بعد عاد نعوضو تبقى عندنا هي جوج اكس اش كتساوي؟ هنايا غنديوها لهي، دونك كتبقى عندنا زد وهذه هي موان 2 بليس زد اش كتساوي؟ هي 2 زد موان 2 ونقسمو على جوج ياك. دونك اش تبقى عندنا اكس، دونك غتبقى عندنا ايكغيك ديما كتساوي 2 موان زد ياك، وغتبقى عندنا اكس اش كتساوي؟ هي زد موان زا، حيتاش غنقسمو على جوج. دونك كيخرجوا لينا على هاد الشكل لي سوليسيون. الا لاحظتي فيهم زد، وقلنا لهم بلي زد راه ابارتيان ار، يعني راه زد راه بحال واحد العدد عندك، فاهمين؟ في الاخر كتقول لهم بلي لو سيستيم ادمي ان انفينيتي دو سوليسيون، يعني اي عدد عوضتيه بداك الزد ديالك راه غيخرج لك واحد سوليسيون ديال السيستيم ديالك، فاهمين؟ بالنسبه للطريقه كيفاش غتكتبها لهم، غتكتب لهم اس اتيغال ودير واحد القوس على هذا الشكل هذا. دونك السوليسيون الاولى قلنا خرجت لنا زد موان زا ياك، السوليسيون الثانيه خرجت لنا جوج موان زد، دابا الثالث سوليسيون هي زد، فاهمين؟ وديما غتقول لهم تيل كو ان زد راه ابارتيان ا ار، يعني اي عدد عوضتي بداك زد راه يخرج لك واحد السوليسيون ديال لو سيستيم ديالك. دونك ان انفينيتي ولا بليزيور سوليسيون. دونك وبهذا غنكونوا دزنا على لي 3 سيستيم ديالنا و كملنا الشابيتر الاولى كامله. دونك باش تزيدوا تفهموني نحاول ناخذ اوتر اكزرسيس بالنسبه لهاد تخوازيام سيستيم. نحاول ناخذ واحد اوتر اكزرسيس، يلا نديرو حتى هو.